زمن، أداء، توقيت، تكرار، تقييم. يوسف فرحات قبل التحدي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم الكابتن سعيد المصري. معانا النهارده اليوم اللاعب يوسف فرحات مواليد 2009. اللعيبه المميزه واللعيبه اللي عندهم يعني ايه تحدي مع نفسهم. لو سالته قلت له هدفك ايه؟ قال لي هدفي يا كابتن عاوز اوصل. فاللي عاوز يوصل لازم يتعب شويه. يوسف في تحدي النهارده مفيش كوره، تحدي. لا علي صوتك يا عم، تحدي. في البداية كده لازم تصلي على حبيبك النبي. نجاح هدفك عامل مشترك بينك وبين اللاعب. أنا ليا دور وهو عليه دور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الكابتن سعيد المصري. الشرح والعرض والخصائص والتفاصيل والفنيات والتقييم ده دوري أنا كفني. أما أنت كلاعب فأنت عليك التصور والتخيل والحفظ والفهم والاستيعاب والتنفيذ. ما هو النجاح ده ليا وليك. هدفنا اليوم من تصحيح الأخطاء، وزي ما قلت في بداية الفيديو ده تحدي بيني وبين يوسف في التنفيذ. وبالفعل يوسف قبل التحدي. البداية 12 كورة، بنحرك كل كورة بطريقة مختلفة حسب المكان والمساحة. تفاصيل هدفنا اليوم: التوافق والجري بالكرة والتمرير وتغيير الاتجاه والمراوغة. وعشان تنجح هدفك اليوم لازم تركز على التكنيك. انتهيت أنا من مرحلة العرض والشرح، ونروح مع يوسف في مرحلة التنفيذ والتحدي. مع يوسف فنبدأ مرحلة التنفيذ. يوسف فرحات البداية بتاعته كانت صح. يوسف عشان ينجح لازم يركز على التكنيك والتحكم والسيطرة والزمن والأداء والتوقيت. يوسف شغال ما عندوش أي مشكلة. الجري بالكرة وتغيير الاتجاه ممتاز، والتكنيك عالي قوي يا يوسف. خطوة بخطوة أنا أكيد مع يوسف في المكان والمساحة. طبعا أنا مع يوسف بتكلم معاه في الفنيات. يوسف شغال ما عندوش أي مشكلة في الجانب الذهني. إحنا هنا في الجانب العكسي أو المرآة. طالما قلت مرآة فلازم أي نموذج أو تمرين أو وحدة تدريبية لازم تمر بمراحل أثناء الإعداد والتحضير. الإعداد والتحضير مش إني ألف تمرين أو أبتكر أو أجيب فكرة أو أخد تمرين. العملية مرتبطة بالشروط والقانون والتفاصيل والخصائص والفنيات. برافو عليك يا يوسف، نجح في المرحلة الأولى من التحدي. علشان كده الإعداد والتحضير لازم يتحطوا باحترافية. التدرج جزء أساسي ورئيسي في الوحدة التدريبية وفي منظومة التطوير. أكيد المرحلة الثانية يكون فيها إضافة. في التقييم أول حاجة بتفكر فيها النظرة الفنية، إن أنا أصور اللاعب وهو شغال. والتصوير هنا بصري بالنسبة ليا كفني، والتصوير البصري من الرأس للمفصل للقدم. ربك لما يريد بيديك حاجة اسمها الملكة، بيختصك بيها أنت لوحدك. الحمد لله يا رب على كل حال، الحمد لله حتى يبلغ الحمد منتهى. نرجع بقى مع يوسف فرحات ونشوف معاه الإضافة: دقة التمرير. على رأي المعلق الكابتن أحمد الطيب: الله عليك، تسلم رجليك يا حبيب والديك. برافو عليك يا يوسف، قبلت التحدي وانت كنت قد التحدي. علشان أنجح هدفي أنا يوسف اشتغلنا في البداية على التوافق كعملية تحضيرية لهدف الرئيسي، زي ما أنا شغال كده بالظبط، تردد أمامي وتنقل جانبي. أما بالنسبة للشغل في الأندية فدي حاجة مش بتاعتي أنا. بقول لك إن الرزق ده بتاع ربنا مش بتاع عبد، وربنا أكيد مأخر رزقي لسبب. ماليش في العلاقات المضروبة ولا المحسوبية ولا الوسط. ربنا أعطاني ملكة مش عند أي حد، وده رزق من عند ربنا، ومش هشتغل إلا في مكان يقدر قيمتي. وربنا بيقول أنا عند ظن عبدي بي. الحمد لله على كل حال. تحياتي ليكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.